سامع كانوا البعثيه يضحكون علينا بالسوق، قالوا اللي المنطقة التموينيه مال عدي صدام حسين له مكافاة، تتذكرونها بالسوق، واحنا ندور يعني ما نعرف ندور، ما تلقى البطاقة مال عدي بن صدام حسين وهو يستلم 5 كيلو الشكر. هسه انا مال هاي مو حلول، راح ابدل، راح اجيب غير شرطه، راح اسوي مين الشهيد برقبتنا. لحظة لحظة، برقبتنا قائد الشرطة اسمعني، يعني بس قالوا روح لهلا. اسمعني احنا هسه اكو لجان يجوز ما تدرون فيها، ثق بالله حولنا ووصلوا للاعدام، احنا مو كل شيء نحكي. اللي يعاقب واللي يسيء واللي يقصر قد توصل عقوبه الاعدام. اسمعني، اكو حكومة محليه، انا مو راسا يقال فلان، اكو اجراءات حكومة محليه. انا اتهموا وحكيت وياهم، المحافظ كذلك، الاخوة الموجودين هنا. هاي الاجراءات ان شاء الله راح يعني انتم ترضون. شو ارضى عليها؟ رحمه الوالدين، بس ما راح استخدم. لا استخبارات خان بني سعد، اهل الخان كلكم شواهد على كلامي. لزموهم متلبسين بجريمة يخطفون الناس والناس. انت علم سيد خل احكيها بسرايا السلام، مو تلميع بسرايا السلام، اعلم من هذا الشيء هم. كل الحشد الشعبي اعلم من هذا الشيء، مو تلميع. وطلعوه لزموهم. وطلعوا. 3 ايام وطلعوا. مو حلول. اعطيك نبذه مختصره عن مجلس محافظة ديالى. عبارة عن صراعات سياسية. روضة مو مدرسه ابتدائية، من السادس ابتدائي فما فوق، لا روضة. من نشكل المجلس اليوم؟ هو كتلة الاحرار ويا ائتلاف ديالى. قالوا ها صاروا ويا السنة. تعال تعال بيها، تعال جيبها. بدر صارت يا جماعة المطلق. اي جيبها، ما نخاف طلعوا المجتمعي، ما ادري ما عندنا مجلس محافظة بدياله. والله العظيم ما عندنا مجلس محافظة بدياله. وانا ابن ديالى واقول خلي يسمع السيد المحافظ. يلا جيب خلي يسمع محمد جمر ووصلوها لام حسين ولا مال الكلهم غير مبرين الذمة. اسمعها من انا العبد الحقير، نصف ذنوب ونصف عيوب، وانتم هو الله ما تارس خشمكم. اجيتونا بغير وجه بالانتخابات وما جزاء الاحسان الا احسان. والله اردني سلفي، وزير صحة اردني سلفي وقع صار كبير قدم استقالة. استحوا قدم استقالة. تجيني الفواجه حسيت في الطوارف او اسوي عوائل الشهداء محتاج 50,000. اقول لك احنا عندنا محتاج 100. قدم استقالة. جندي بالحرس الجمهوري من كنت اداوم بزمن صدام باق محفظة مال جندي. جمعنا امر فوج لقى المحفظة، تدرون ايش قال لي؟ والله كظمني يا اخي مالته، قال لي ولي العربية وين؟ كلكم عندكم ولد عشاير وعشاير عسير، حيا الله بني تميم، حيا الله المعامره، خلوا موقف مشرف لعشاركم، خلوا موقف مشرف لولدكم. من يقول ابني يسالون لك ليش المحافظ قدم استقالة؟ والله اسوة بشهداء خان بني سعد. المعمور اسمع، حمدان اسمع، قدموا استقالتكم وسجلوا موقف شارع عبد الله، بلكي الله يغفر ذنوبكم. عيب 100 والله عيب. قنبلة نووية، جاني لابس قاط واقف لهيجي، راح اغير هذا وراح اجيب هذا، عيب عيب. لا تفيدك المونيكا ولا تفيدك الكرسي ولا تفيدك المقاولات، وش تسوي تسوي؟ غير مبرين ذمه وانه وقفوا يقنيون جبار السماوات. بارك الله فيك. خلي تفيدكم. يلا هو شنو الكاف؟ وصلت الرسالة، وصلت. اخوي عنده 4 بنات وسكابوني. 100 4 بنات عنده، ما عنده ولد والله. ليش يموت؟ ليش؟ معوق بتر منه ليش؟ ليش؟ شنو ذنبه؟ 100 وزير سلفي وهابي يقدم استقالة، فاروق عبير، وانتم جايين تطمون على الحسين، يا حسين هذا يا علي بن ابي طالب، وانتم محافظ قدم استقالتك، محافظ ديالى طالع شرطه قدم استقالتك، خذ ما وجهك. 100 100 100 100 والله العظيم ما عندكم مهرب. زين وها اسمي سالم ياسين من اهل العقابي. عندي بسطيه مال خوات وارد هذا الشيء، وارد وارد، انا قلت لك وارد. والله العظيم موقف مشرف لك.